شميشة، بس أنا درت طعمية يعني. فتحت مني واجد في الزيت، سرحت حسيتها. عسلامة يا جماعة، recette نا اليوم كما قلت لكم فاطمة أول الفيديو المشيميشة الليبية. recette الحقيقة شفتها في عيلتنا أقوى، وأول مرة نجربها وعجبتني مش normal وراهي بنينة على الآخر. يلا تبعوا معايا ال recette وإن شاء الله تعجبكم. بالنسبة لي راني استعملت الكوب المعياري، donc حطيت كاس ونص حليب en poudre، من بعديك حطيت 3 كاس فرينة ومغرفة كبيرة خميرة جاتو، وعندي لهنا كعبتين عظم صغار sinon كعبة كبيرة، زدت عليهم sachet سكر vanillé وشوية extrait vanille، خلطهم بالباهي وزدتهم لل mélange. وراهو تنجموا تستحقوا اكثر شوية حليب en poudre خاطر انتي وكبر كعبه العظم، وباش نخلطهم بالباهي ونلمهم. بالنسبة لي انا زدت شوية، اما راهي العجينة لازم تكون طرية وتتلصق شوية. باش نبلو يدينا بالزيت، من بعديك باش نعملو كعابر ما لازمهمش يكونوا كبار برشا كيما قاعدين تراو صغيرونين، وباش نقليهم في زيت راهو يكون دافي شوية اكا هاو ما يكونش سخون، sinon يتحرقوا يعني يطيبوا من برا ويقعدوا نايين من داخل. وبشويه بشوية نتبعوهم، ولازم ديما تقلبوهم حتى لين ينفجوا ويتضاعفوا في الحجم. و bien sûr الزيت لازم يكون غارق ومش سخون برشا. ووقت اللي يطيبوا الكعبات نحطوهم direct في شحور بارد. وشوفوا لي اكل بنا، جربوا ال recette وخليوا لي رايكم في les commentaires.